جبنا لكم meilleure soupe لهذا رمضان، بزاف علينا الشوربة خاوتي، سهلة وبنينه. ال meilleure في الكره الارضية. ال meilleure. 2 كيلو قارص خو. في الكره. Les ingrédients واش عندنا؟ عندنا حبه بطاطا كبيره، حبه بصل كبيره، عندنا شي حبات قرعه، وهنا عندي ثلاث حبات زروديه، نص حبه بسباس، ثلاث سنينات توم، وشوية زعيتره. و bien sûr لازمنا ال thon تاعنا بالزيت ديالو. انا هنا درت ثلاث بايط thon. دوكا نحطوا الخضرة تاعنا تتقلى في النار. نديرو مغرفه زبده. نزيدو معاها شوية زيت. ونديرو البصل هو يتقلى، هو الاولاني. نزيدو البطاطا. نديرو فلفل كحل. نزيدو شوية كمون. وشوية راس الحانوت. نقليو الخضرة تاعنا مليح مليح. دوكا نمرقو الخضرة تاعنا. مور ما مرقنا دوكا نديرو الملح. نرمو ال thon تاعنا بالزيت تاعو ونزيدو له الفرماج. حنا درنا شيدار، نتوما ديروا الفرماج اللي حبيتو. انا راح نرحي la soupe تاعي، bien sûr لازمني mixeur باش نرحيها. يما. باش نحكي لك؟ كل يوم شوربة في رمضان. كل يوم شوربة في كل يوم رمضان. شوربة في رمضان خاوتي. شوربة. ها. ما نقص بعد خلاص. ال meilleure. 2 كيلو قارص خو. في الكره.